بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مساء اللوز، ممكن نصير كلوز؟ اليوم قصتنا عن أحد السعالي. من هم السعالي؟ وهل هم حقيقيين أو أحد الخرافات؟ في قديم العرب انتشرت قصص السعالي والغيلان، فالغيلان منهم الذكور والسعالي منهم النساء، وعلى اختلاف أوصافهم وأشكالهم كانوا مذمومين الخلقة والتصرف. ذكر عنهم أنهم يأكلون البشر، وأن منهم سحرة، وأن منهم جن، وأشياء كثيرة. وقد أتى ذكرهم في كثير من أشعار العرب، ومنها شعر تأبط شرا للشاعر أبي عبيدة، وقد كان من أكثر الشعراء بلاغة. قال في قصيدته: ألا من مبلغ فتيان فهمي بما لقيت عند رحى بطاني، فإني قد لقيت الغول تهوي بسهب كالصحيفة صحصحاني، فقلت لها كلانا نضوي دهرا أخو سفر فخلي لي مكاني، فشدت شدة نحوي فأهوي لها كفي بمسقول يماني، فأضربها بلا دهش فخرت صريعا لليدين وللجيران، فلم أنفك متكئا لديها لأنظر مصبحا ماذا أتاني، إذ عينان في رأس قبيح كرأس الهر مشقوق اللسان، وساق مخدج وشوات كلب وثوب من عباءة أو شنان. طبعا في ناس تقول: يا ولد إيش الطلاسم ذي اللي جالس تقولها؟ بفسر لكم الطلاسم هذه. أول شيء: ألا من مبلغ فتيان فهم بما لقيت عند رحى بطاني. يقصد فتيان فهمي، أتوقع والله أعلم أنه فهم ذولا قبيلة أو منطقة. أما بالنسبة للرحى بما لقيت عند رحى بطاني، الرحى قطعة أرض في بطن الوادي لا يغمرها الماء، وبطان هذا اسم مكان، يعني كان هو في كذا قطعة أرض جنب الوادي كذا ما كان فيها موية. بعدين يقول: فإني قد لقيت الغول تهوي، حصل الغول يمشي في المكان هذا بسهب كالصحيفة صحصحان. بسهب اللي هو الأرض، حصلها في أرض كالصحيفة صحصحان، يعني أرض ممدودة زي الورد. فقلت لها كلانا نضوي دهرا أخو سفر فخلي لي مكان. قال لها الرجال: كلنا مشينا مسافة، أنت أخوي بالسفر، إيش رأيك تخلي لي مكان؟ ما كان يبغى الرجال يقاتل. فشدت شدة نحوي، تجاهلت كلامي وانطلقت هاجمة علي، فأهوي لها كفي بمسقول يماني. يقول: فطلعت لها السيف أو الخنجر، كان مسقول من اليمن، وكان يسمى ما صنع في اليمن من حدادة مسقول يماني. طبعا يقصدون به كثير من أنواع الأسلحة. فأضربها بلا دهش فخرت صريعا لليدين وللجيران. يقول: فضربها بقوة، وما كان متفاجئ لأنه توقع الشر من الغول هذا، يوم ما شاف شكله كذا توقع أنه هذا شيء شرير بيهجم عليه يسوي له شيء. يقول: ضربها ضربة قاتلة، يعني كذا ضربة في الرقبة أو في القلب، فطاحت في الأرض، فلم أنفك متكئا لديها لأنظر مصبحا ماذا أتاني. فجلس عندها يراقبها، يعني الرجال منتهج من الشيء هذا، منتظر للصباح عشان يشوف إيش هذا الشيء اللي هجم عليه بالضبط. إذ عينان في رأس قبيح كرأس الهر مشقوق اللسان. ولما جاء الصباح شاف راسها، كان راسها زي راس البسة كذا من قدام، ولسانها مقسوم زي لسان الثعبان، وساق مخدج وشوات كلب وثوب من عباءة أو شنان. وكانت رجولها نحاف وضعيفة زي رجل الكلب كذا، وكان ظهر راسها مثل ظهر رأس الكلب. يعني تخيل كيف معايا كذا الكائن من قدام وجهه زي البسة، وظهر راسه كذا زي الكلب مع ذان طوال كذا، وكان جلدها زي العباءة السوداء. يعني تخيل انه كذا جلدها كأنه أسود كذا محروق زي العباية كذا، ممزق من كل مكان. وكذا وصلنا لنهاية هذا المقطع. طبعا المقطع هذا كان عبارة عن تفسير لهذه القصيدة ونبذة عن السعالي. إن شاء الله في المقطع القادم تكون قصة
بحيث نحكي عن بعض المواقف اللي صارت عبر التاريخ مع هذول الثعالب. شكرا لمتابعتكم، أتمنى أنكم استمتعتم بالقصة، ونراكم إن شاء الله في وقت آخر. يا أخي عندي حاجة كذا برا البروتوكول وبرا الكلام هذا كله بجربه ضروري. ولا تنسى تضغط سبسكرايب شير فوق تحت مربع اكس يطلع لك دبابة على طول. جديد صلاتك على النبي يا ظريف.